السلام عليكم إخوان، كلشي بخير وعلى خير، نتوما بخير. ايوا دابا انتما كتشوفوا دابا في هاد المواسم، في هاد المهرجانات وفي هاد العراس ومخلطه الدنيا. انا ما كنقصدش واحد ولا جوج، كنقصد على كل شيء، انا داوي على العموم كل شيء. انتما كتشوفوا في هادشي، هما دابا المواسم موجودين، هما المهرجانات، هما كلشي في الخلا، المواسم في الخلا، مهرجانات داكشي ديال سميتو في الخلا. بنادم دايع خارج، بنادم دايع. دابا في نظرك اش كيبان لك في هذا الموسم؟ واش كيبان لك في هذه المهرجانات؟ واش كيبان لك في هذه الشواطئ؟ واش كيبان لك؟ والو، ما كاين حتى حاجة. المواسم على الغبرة، وشي ديال المهرجانات تا مع هذاك الشيء، كلشي والو، ما كاين حتى حاجة، والو والو، لا فائدة. هذاك دابا انت غادي بوليداتك مثلا والزوجة ديالك، وغادي مدخلا المهرجان اولا مدخلا الموسم، وكتشوف هذاك الشيء، كتشوف هذاك الشيء وانت مسؤول على هذاك الشيء، وغادي بوليداتك تماك، غتدخل مرتك تماك، غادي يحرك الشيطان نعله الله، ابليس نعله الله، وغادي يحركك حتى، وغادي بنادم يدخل في واحد الفواحش والمنكر ويدير شي حوايج ما خداماش. هذيك راه الحرمة عندك، هذيك الزوجة ديالك الحرمة ديالك راه ما خصكش دير البلايص اللي هي فيها شوية ماشي هي هذيك، راه ديما هذيك الحرمة هذيك راه خصك تبقى ديما محافظ على الزوجة ديالك وعلى وليداتك. واش فهمتيني الاخ؟ اللي بغا نوصل لكم انا، هادشي اللي كديروا فيه راه ما خدامش. انا نقول لك الصراحة، انا داوي على كل شيء، ما داويش على حنا، ما غاديش نحسوا عباد الله ولا غادي، حنا كنوصلوا واحد الرسالة اللي هي انت دابا، هيا دابا انتم كتشوفوا هادشي، راه كتشوفوا في هادشي، كتشوفوا فيه في التليفونات يوميا، كتشوفوا في التليفونات. بنادم كلشي ولا في التليفون، كلشي داك الشيء كيدوز في التليفونات، هذاك الماء اللي كيمشي تا انا هذاك الشيء كلشي راه تقدر دابا انت دي وليداتك تماك في المهرجان ولا في الموسم ولا في الشواطئ ولا في البحر ولا في العراسات، راه مرتك تقدر في اي لحظة يشدوها بالتليفون، كدير شي حاجة وانت ما غتقبلهاش. هذه هي الاولى هذه، وتولي داخل شي حوايج، وتولي مرتك مثلا اللي كنتي هذاك غتولي انت اللي مسؤول عليها، لو وقعت شي حاجة انت اللي مسؤول عليها. راه ماشي صافي حيت صافي سمعتوا هاد الحوايج صافي وليتو باغيين. ما الانسان ما خصوش يكون بحال ما كيكون مثلا ديوتي، راه خاصك ما تكونش ديوتي على الامور بحال ما هاد الامور مثلا على وليداتك، وما تكونش ديوتي على الدين ديالك. خاصك تكون تغير على الدين ديالك، وتغير على الزوجة ديالك، وتغير على وليداتك وعلى الاهل ديالك، باش ما تكونش. واش فهمتيني ولا لا؟ اللي بغا نوصل لك، خاصك تحافظ على هاد الحرمة بحال ما خاصك تحافظ عليها. وتا دابا شوف هذاك الشيء راه ما خدامش. اذا المواسم راه شرك، والمواسم اشنو اللي كيجمعهم؟ منين جا هاد الموسم وكيفاش تتجمع؟ اشنو السبب ديالو؟ السبب ديالو هو داك السيد اللي كيسميوه سيدي فلان، سيدي فلان، ويمشيو يذبحوا فيه ولا يمشيو يطلبوا فيه ولا يمشي مثلا يطلبوا مني، فهمتي، من غير الله. وفهمتي يا فهمتي، راه داكشي راه كاين، هذاك الشيء، داك الشيء راه ما كاين، راه كاين هذاك الشيء. انت لا ما شتيش راه الناس اخرين اللي حداك شافوه. قال لي فهمتيني ولا لا؟ راه الشرك هذاك، واخا انت تقول انت ما مشيتيش مثلا لهذاك السيد ولا ما مشيتيش، راه محسوب عليك بانك راك داخل المعمعة. لا مشيتي مثلا هادشي ديال المواسم، ولا مشيتي للمهرجانات، ولا مشيتي بحال ما كتفرج، راك انت داخل المعمعة. انت من هذوك واش ما دخلتي لداخل. واخا تقول لا انا ما بعيد، انا هذا كان عندي غرض، انا غادي بوليداتي وغادي نتفرج ونجي في حالي، لا، هذا راه ما كاينش فيه هادشي، راه ما كاينش فيه. واش فهمتيني؟ بحال الاخ، انا نقول لك هذاك الشيء محسوب عليك، محسوب عليك. ما طاحش تهرب من هوك وتخرج من هوك وتدخل من هوك ودير ديك التراويغه ديال هوك، زكا في بلاصتك وزكا داك الشيء، راه كلشي محسوب عليك. واخا ما تمشي تتفرج راه محسوب، انت مخلط. دابا مثلا انت مثلا علاش قال لك مع مشتك مع مشبهتك؟ هذا مثال. انت مثلا داك اللي هو داير المصيبة كحلة، وانت معاه حتى راه غتكون معاه، راه كذلك. ما تهربش، ما تزكى بلاصتك وزكا. واش فهمتيني؟ الله راه كاين، راه الله كاين وكيقيد هذاك الشيء. راه اي حاجة درتيها قد الزغبه وقل من الزغبه كتحسب عليك. طاش تخوى لينا من هواك وتقول لا انا ماشي مشكل، انا كاع ما عندي غرض في هذوك اللي كيديروا هذاك الشيء. لا ما تمشيش، ما تمشيش مرة. عرفتي هذاك الشيء نيت شرك بالله وهذاك الشيء، ما تمشيش، ما تمشيش، زقا بلاصتك، ما تمشيش. بدل ساعة أخرى، ولا حيي سنة الرحيم، ولا دير شي خير، ولا ريح في محالك واتقى الله وبخير وعلى خير. وليداتك راه عطا الله فين غديهم، ماشي غديهم المواسم المهرجانات وهذاك الشيء ماشي هو هذاك، وهذاك الشيء شنو هذاك مسقط ابليس نعم الله والله، مسقط ديال الراس ديالو هو هذاك، هي المكان ديال الاحزاب ديال الشياطين. في هادشي ديال المواسم مثلا، المهرجانات، الشواطئ، السواق، راسات، هذا هو الوقت ديال ابليس نعم الله والله، هذا هو الوقت ديالو. دابا راه ما شاد عباد الله، دابا راه كيدير فيما بغى ابليس نعم الله والله. انت ما كديرش تتحكم في هاد الامور، يعني راه ناقصك شوية، ما يعني انت راك ماشي، يعني انت ضعيف، ما عندكش القوة والايمان بالله عز وجل. وطيح في محالك واتقى الله شوية وشوف كلام الله اش كيقول الله عز وجل. ماشي تقول لا حتى بنادم راه هذا زمان، بنادم راه بنادم هذاك بنادم اللي كان فيه راه كان الجهل. دابا راه هذا زمان اخر، عصر اخر، هذا ما كاينش فيه راه عصر اخر الاخوان، ما كاينش فيه راه عصر اخر، ولا عصر اللي فات ولا اللي جاي ولا كل شيء. الله عز وجل عندك حساب غادي يقوم بالحساب الله عز وجل، صافي سالينا. ما كاينش فيها راه هذا عصر تبدل ولا هذا، لا والو. كاين الحساب في اي وقت كما كان هذا العصر هذا، ضروري غادي تحاسب فيه، ما غاديش ضروري غتحاسب على وليداتك، تحاسب على راسك، تحاسب على النفس ديالك، تحاسب على القلب ديالك، تحاسب على الاعمال ديالك، وتحاسب على هذاك الشيء كل الشيء اللي في الذات ديالك غتحاسب عليه، في الشوف ديالك، في السمع ديالك، واش فهمتي ولا لا؟ فيك اي حاجة غتحاسب عليها، اي حاجة. واي حاجة مثلا تا هو الله راه ماشي، فهمتي؟ راه خاصك شوية، الانسان خاصو شوية غير يفهم الدين ديالو، يقرا الدين ديالو شوية ويتعلم الدين ديالو باش يفهم شوية، ما يبقاش جاهل انسان. الشيء ديال سميتو تا غادي وكاك وصافي، ها غادي وصافي، عندك غرض لا انايا راه كذا، ودير راسك بحال راه داك الشيء. راه دور الايام وتولي عندك 60 عام 70 عام وتولي وغادي تلعقها. اش غدير مثلا انت؟ شنو هذاك الشيء غيتحسب عليك، ولادك ما يتحسبش عليهم، انت اللي مسؤول عليهم. لا ديتيهم شي بلاصة مثلا، ولا ما تهليتيش فيهم، ولا ما درتيش لهم شي حاجة مثلا، ولا ضيعتيهم، او لا مثلا زيدتيهم شي حاجة مثلا، وتا هو السبب ديال مثلا، هو السبب ديال هادشي ديال وليداتك، هو السبب وريتهم شي حاجة ولا واش فهمتي، داك الشيء راه كلشي غيبقى محسوب عليك. بنادم بغا يدير مثلا دي وليداتك، ديهم شي مكان اللي هو طيب، شي مكان طيب امين، على الاقل ديما نتفادى دوك المشاكل، ديما نتفادى دوك المشاكل، ويكون عندي واحد واش فهمتيني ولا لا؟ راه لا مشيتي شي مكان زوين ويكون زوين ويكون فيما ديال المرأة عندك، راه ما غتقول لك والو، انت غادي بيا. وزيدون هذوك المواسم راه شرك بالله عز وجل، لا نقول لك راه شرك، راه شرك، شرك. وراجع نفسك وراجع هاد الامور وغتلقى هادشي راه صحيح. انا اللي كنقول لا، خاص الانسان اللي كيقول هاد الهضرة هادي اللي كنقول انايا، راه الانسان خاصو يكون ثابت، هو اصلا خاصو يكون ثابت وما كيمشيش. انا كنقول لك دابا ما كنمشيش، ماشي غير انايا كنقول واحد شوية تلقاني انا في، تلقاني نيت في الموسم ولا تلقاني في، لا ما كنمشيش، راه ما كنمشيش صافي. داك الشيء راه غادي مدقق صافي، راه ما كنمشيش، راه ما كنمشيش انا صافي، ما كاينش فيها لا انا نقول وانا نقول عليك وما ندير راه ندي وليداتي وما عندي غرض، لا خاصني نكون زاكي بلاصتي انا، لا لا والو، نفنيفه ما كايناش. خاصك تكون نيت قاد عليها، تكون عندك النيت، هذيك تكون شخصية قوية، تكون زاكي بلاصتك، ما تمشيش حتى البلاصة والو. هذوك المحرمات وهذاك الشيء ديال العراس وهذاك الشيء ديال الشطيح وهذاك الشيء ديال المصيبة كحلة وهادشي ديال المواسم، لا ما ندورش فيه، لا والو، لا والو. هذاك الشيء خاصني نكون عارف اش كندير، عارف الحاجة اللي هي نفرق ما بين الزينة والخايبه، نكون زاكي ثابت، فهمتيني؟ ماشي الانسان كاين اللي مادام انهم كيقولوا واحد شوية هو كيعاود على الناس اخرين، واحد شوية هو راه يلاه جا من الموسم، او لا يلاه جا من هادشي ديال. مهرجانات الشطح والغنى، ودا يعاود في عباد الله. حتى هذاك خاينا دا كذا، وحتى دا المراة ديالو خاص يديرك، وانت فين كنتي؟ انت يلاه جيتي كنتي تديتي ولي هذاك وديتي. لا راه ما خدامش هادشي، هذا راه هذا والو، هذا غير مقبول هادشي. راه خاصك تكون ثابت براسك، تكون ثابت، تكون زاكي، الشخصية عندك قوية زاكي، وها ما كتمشيش تخربق هادشي ديال المناكير، ما تمشيش ليها. تكون قاري الدين شوية، وتكون تعرف البلاصة اللي هي، فهمتيني ولا؟ تكون عارف اش كدير. هادشي راه ما خدامش الاخوان.